تقول نستنى في ال résultat تاع الباك. allô oui، السلام عليكم، الو. الو oui، شكون؟ oui، السلام عليكم، صحة فطورك اختي. يسلمك. ça va؟ معليكش؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله اختي، معليش ندي من وقتك 3 heures؟ تفضلي. plutôt 3 minutes، ما ديريش عليا ني فترة بودا بالدواره برك. كيفاه؟ قلت لك ما ديريش عليا، يعني غلطت برك. قلت لك اختي حنا حصة محاربة الصدفيه والتنسنس، entre parenthèses القشره. هاي اكي معايا شركة منتجات جزائريه، اغسل وما تسنى حتى résultat، OK؟ لا كان اختي تلعبي معنا un jeu وكي تربحي عندك tu choisis deux cadeaux، tu choisis un seul cadeau. واش من cadeau؟ لازم حتى تلعبي اختي، est-ce que تلعبي ولا non؟ كي تلعبي وتجاوبي على la question نعطيك les deux cadeaux، شنو؟ واش هما les questions؟ هي une seule question. السؤال اختي، هل تؤمنين بان المنتجات الجزائرية فعاله وتشجعي منتوج بلادك ولا تستعملي غير المنتجات تاع الغرب؟ يا اختي نشجع منتجات بلادي. تشجعي منتجات بلادك، بصح شعرك اختي ما ظنيتش لا كان كون طلي عليه درك تلقاي فيه القشره. انا شغل كاينين واحد les produits normal تاع بلادي نشوفهم ملاح. non اختي، انا وحده من الناس ما نستعملش، انا نعز شعري اختي، ما نقدرش نغسل منتجات بلادي على خاطر zéro في ال zéro. لا درك. هذه la réponse تاعك، سما انتي تشجعي منتجات بلادك. نشجع بلادي، bien sûr نشجع. OK اختي، les cadeaux، عندك deux cadeaux، عندك سيروم مازالت له 45 ثانية ويموت، ولا شامبو الحلفه الصحراويه. عاودي. قلت لك les cadeaux، عندك سيروم مازالت له 45 ثانية ويموت، ولا شامبو الحلفه الصحراويه. اختي.